السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، الاحوال طيبة. نتمنى الفيديو ديالي بحال ديما يلقاكم بخير وعلى خير وتكونوا 5 5. المهم نهار جديد وفيديو جديد. صراحة غير سمحوا لي ديما كنبدا لكم الفيديو من الطريق. مهم بزاف ديال الاسباب، يا اما ما كنكونش دايرة نصور فيديو، ولا بحال هذا النهار هذا كنت دايرة مع با امي حيت كنت طالعه معاهم لهاد الرحلة هذه، دايرة معاهم واحد التوقيت وقيله 10 خصنا نكونوا خرجنا من الدار، وانا 10 يلاه فايقه. المهم انا راكم عارفين اني نعاسه، ما كنقدرش نفيق الصباح. مهم بالزربه جمعت داكشي اللي غادي نجمع، ما كانش عندي الوقت كندير ناخذ التليفون عند نبدا نصور. المهم راني غادية معكم في رحله لراس العين اللي كيهبط الماء الشلالات ديال تادوت. يلا معايا. المهم هاد البلاصة اللي حنا غاديين ليها كيف ما قلت لكم سميتها تادوت، هي واحد المتنفس اللي كيمشيو ليه الناس رحلات كيدوزو تما النهار ديالهم. كاين الناس اللي مخيمين تما. هي واحد البلاصة اللي زوينة، فيها مناظر زوينة، الخضوره، الماء. كيحاول بنادم تما يدي فولا يدوز النهار ديالو. ويلا معايا تشوفوا نهارنا كيفاش داز تما. هاد البلاصة هادي غادي نبدا لكم منها، خاصة بالناس ديال المياه والغابات. فيها بحال هو مشتل كيصاوبوا فيه داك، ما عرفتش واش كيزرعوهم ولا، مهم هذاك الشجر ديال الصنوبر. بحكم التعريه اللي كاينه في الجبال وداكشي كيديروا اعاده التشجير لشحال من بلاصة، وبغيت نعطيكم كفكرة وصافي. المهم حنا وصلنا دابا الفوق. هاد البلاصة هادي جاية فوق centre اللي انا ساكنة فيه اولا البلاد ديالي، جاية فوق منه. كتميز كيف ما شرحت لكم في الفيديو اللي قبل، فيها شلالات وفيها الماء وفيها بزاف ديال المناظر ما يتشاف. المهم حنا غادي نحاولوا نمشيو حتى للبلاصه المنبع الرئيسي ديال داك الماء كامل. دوزنا تما نهار زوين، مدينا حنا الغدا ديالنا. المهم مشينا مع ديك الوقيته تقريبا ديال شي 11:30 ولا المهم بحال هكا اللي طلعنا. حاولنا مشينا راكبين باش نختصروا الوقت، الا طلع كيطلعوا الناس على رجليهم وهذا، ولكن حنايا ما مشيناش بكري بحكم انا نعاسه كيف ما قلت لكم، ما فقناش بكري باش نمشيو بكري. صافي وصلنا تما، دينا معنا الغدا ديالنا. المهم هاد البلاصة هي الضايه فين كيعوموا الوليدات. حنا مشينا الصباح بكري، ماشي الصباح بكري زعما مازال ما سخناتش الشمس، الدراري ما كيبداوش يعوموا حتى كيسخن شوية داك الماء، حيت فعلا بارد بزاف. انا بعدا ما كنقدرش نحط فيه رجلي، ولكن الناس كيعوموا فيه ملي كتسخن الشمس بزاف، يعني من ديك 12 الفوق ملي كتكون سخنات الشمس كيكون الماء سخون واحد شوية دافي، كيعوموا فيه الدراري. المهم كل واحد كيختار البلاصة اللي مناسبة يجلس فيها. كاين اللي كيبغي يجلس قدام ديك الضايه، خصوصا اللي عنده الوليدات كبارين هكا كيبغيو يعوموا يكون جالس حداهم. وكاين بلايص بزاف تقدر تجلس في البلاصة اللي بغيتي. هما اراضي ديال ملك ديال الناس، ولكن حتى شي واحد ما كيقولك علاش جلستي هنايا ولا علاش زعما جلست استغليتي الارض ديالو ولا شي حاجة، ماشي مشكل. خذ راحتك تجلس في البلاصة اللي بغيتي. كاين كل بلاصة فيها الظل الشجر، يعني كل واحد كيختار البلاصة اللي مناسبة كيجلس فيها. حنا كيف ما قلت لكم دينا الغدا ديالنا تما ودوزنا نهار زوين بزاف. كانوا بزاف ديال الناس جالسين هكا، كل واحد داير pique-nique ديالو لراسو، وكاين العائلات اللي كيمشيو لتما مجموعين، كل واحد والاختيار ديالو. ونخليكم مع الصور ومن بعد نوريكم البلاصة اللي مشينا حنا اختارينا وجلسنا فيها. هذه هي البلاصة اللي اختارينا نجلسوا فيها حدا واحد دايز داك الماء اللي جاي من راس العين. صراحة هاد البلاصة دابا شي 3 سنين متابعه، كل congé كنمشيو كنجلسو في نفس البلاصه. صراحة زوينه، جاية واحد الكرموسه كبيرة مضلة ديك البلاصه، وكاين الماء دايز من حداك وراس العين غير حداك، يعني الماء اللي دايز حداك نقي، ما كاينش شي واحد زعما اللي حداك كيوسخ ولا شي حاجه. كنحطوا فيها هكا الحاجة تبرد، حيت كيف ما قلت لكم بارد بارد بحال اللي مخرجوا من الثلاجه. حطينا تما العنب، الكرموس. على فكرة هادو راه منتوجات محليه والمناضه ما شهيتكم زعما في داكشي، واخا انا براسي دابا راه مشهيه. المهم حطيناهم تما غير باش يبردوا على ما نبداو ناكلو. دينا معنا الكفته، دينا معنا الصراحة الطون، حيت صراحة ديك البلاصة غير كتمشي ليها كيجيك الهيمري، شي حاجة زايدة على الجوع، كتعيا تدي معاك في الماكله، ملي كتوصل تما كيجيك الجوع، ما عرفتش الطبيعة كتفتح لك النفسيه. المهم شعلنا غير واحد البلاصة هكا صغيرة فيها العافية، وشوينا تما الكفتة على نار هادئه. عمرنا اتاي. صراحة دازت الوقيته زوينه، خصوصا ملي كتكون مع الوالدين، المهم راكم عارفين في وسط بلادكم مع والديك وهذا كتكون وقت يا سلام. مهم تغدينا، هذاك هو الطبق الرئيسي، ودابا هذا ال dessert. الله يخليكم. وهنا رديتكم البلاصة اللي دوزتكم منها في الاول ديال la vidéo، قلت لكم راه باقا خاوية، باقي الناس ما جاوش. دابا ها هي عمرات، الناس جاو بداو كيعوموا الدراري وهذا. المهم كلشي كيعوم تما، دراري بنات، حتى الدنيا دابا عمارت ماشي بحال في الاول. المهم في الصباح كاين الناس كيجيو كيدوزو تما النهار كامل، وكاين الناس اللي ما كيجيو حتى لمورا الغدا، كل واحد والاختيار ديالو. وكاين الناس ملي طلعنا حنايا في الصباح مع ديك 11، قلت لكم راه لقيت ناس قبل منا، يعني كاين اللي كيفيق من النعاس كيطلع يفطر تما. بلاصة زوينة بزاف، تستاهل صراحة الواحد يمشي ليها ويدوز فيها النهار ديالو، كيدوز نهار رائع. الطبيعة، الخضوره، الماء، واحد البلاصة اللي غزاله بزاف. نتمنى تكونوا دوزتوا معايا فيديو زوين ولحظات زوينة كيف ما دوزت انا تما نهار غزال بزاف. نتمنى انني كنت نقلت لكم الجمالية ديال ديك البلاصة. ما تنسونيش من les likes و les commentaires ديالكم اللي كتهمني بزاف. الناس الجدادين كنتمنى تابوناو وتنضموا للعائلة ديالي، مرحبا بكم في la chaîne. والناس القدامين كنقول لكم شكرا بزاف على التتبع ديالكم، دار داركم. ما تنساوش كاع الناس اللي عندي في la chaîne يمشيو عندي الانستغرام، مرحبا بكم. انا نخلي لكم هنايا في شي بلاصة هنايا، او لا ديما كنخليه في صندوق الوصف. مرحبا بكم تما، هضروا معايا privé، مرحبا بانتقاداتكم، ارائكم، افكاركم، اي حاجة جديدة من عندكم مرحبا بها. شكرا بزاف على التتبع ديالكم، الى اللقاء حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. bye bye، السلام عليكم.